بكم في قناة قلب تخدم. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا السي في ديالكم بطريقة احترافية. اولا كتدخلوا على الموقع models2cv.com. غادي نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. الا تدخلوا تلقاو الموقع بحال هكذا، صبطوا شويه غتلقاو نماذج من لي سي في. كاين 3 6 9 12 النموذج، وكاين 4 ديال الصفحات. يعني تشوف النموذج اللي عجبك. مثلا انا عجبني هذا النموذج، نتيليشارجي، نبرك على تيليشارجي، نكليكي هنايا الفيرسيون ديال الوورد، نتسنى يتشارجا. صافي من بعد نكليكي هنايا وغادي يتفتح. نتسنى شويه لما يتفتح. هاو كيطلع لي السي في هكا، كنموديفيه بالطريقه اللي بغيت. كنموديفي المعلومات، مثلا نحيد الصوره، ندير الصوره ديالي، عاوتاني لو نوم برينون تكتبو من هنايا، بوست غوشيرشي تكتبو، عاوتاني دير لو نيميرو ديالك ولا الايميل ديالك ولا المدينه والدوله ديالك. يجيو لنا الاكسبيريونس بروفيسيونيل، يعني ليزيكسبيريونس اللي درتي، ستاج، خدمه. هنا كتكتب السنه والمدينه والبلد ولا لو نون تاع لونتربريز، البوست اوكيبي اللي كنتي كديرو داك الستاج ولا في الخدمه. شحال ما كان عندك من اكسبيريونس كديرها هنايا. كاش عندك بزاف يمكن لك تسوبريمي هادو، تخلي داك العدد اللي عندك، اللي كتموديفي على حساب المعلومات اللي عندك، على حساب لي زيكسبيريونس ديالك. الا كنجيو الفورماسيون، يعني لي ديبلوم اللي عندك، الا كنديرو الاني فين خديتي الدبلوم، هنا اسم تاع داك الدبلوم ولا اليونيفرسيتي ولا ليكول، ولا كدير البيي والمدينه اللي خديتي منهم. يمكن لك تحيد هادو كاع، شي مهم لك تحيد حتى هادي. يعني هنا عشان كتزيد لي ديبلوم اللي عندك، شحال ما كان عندك من ديبلوم كلك تزيدو، كلك هادي تثبطها وتزيد لي ديبلوم. هاديك تموديفي بالطريقه اللي عجبك. كاين تزيد من بعد كنجيو لهنايا كنلقاو لي لونغ اللي كتكلم بهم. مثلا اونغلي، المون، انا كندير النيفو، واش موين، ديبيتون، كورون. كتكتب اللونغ اللي عجباتك. مثلا ما كنتش كتكلم الاسبانيه، يمكن لك دير فرونسي تزيد شي لونغ واحده اخرى. لما كنتي كتكلم بلغه تزيدها او تحذف اللغه اللي عجباتك. كدير النيفو. كنجيو لي لوجيسيال اللي كتعرف وورد، اكسل، فوتوشوب. ما كنتش كتعرف جوجل درايف تحيدو، تزيد البيروتيك مثلا. يعني كتموديفي بالطريقه اللي عجباتك حسب المعلومات اللي عندك. كدير النيفو، اذا كان عندك نيفو بزاف كتعمرضو كامل، كاين شويه تنقص. كنجيو هنا كنشوفو لي كومبيتونس ديالك، حتى ليسبري ديكيب، جيستيون دو كريز. يعني كتكتب ديك لي كومبيتونس اللي عندك، تمسح هادو وتكتبهم. يعني هذا غير نموذج واحد، راه كاينين بزاف تاع النماذج. كتشوف نموذج انت اللي عجبك. كاين العديد من النماذج، اي نموذج عجبك تيليشارجيه وتموديفي المعلومات. مثلا كليكيو، مثلا نمشيو للصفحه الرابعه هنا. مثلا هذا، مثلا اي نموذج عجبك
مثلا هذا تيليشارجيه، تموديفيه بالمعلومات ديالك. خليوها لما يتشارجا. كيما قلت كتختار النموذج اللي عجبك، كتموديفيه الطريقة اللي عجباتك وعلى حسب المعلومات ديالك. صافي كنكليكيو هنا، نتسناو لما يطلع لي. نتسناو يتفتح. نتسناو لما يتفتح لنا. حيت هذا بالباور بانت ماشي بالود. كما قلت كاين بزاف تاع النماذج وكتختار النموذج اللي عجبك وتيليشارج. باور بانت شويه ثقيل، نتسناو لما يتفتح. دابا كيطلع لنا السي في ديالنا. كما قلت كنموديفيو، مثلا تحيد هاد الصورة، دير الصورة ديالك اللي عندك في البيسي ديالك او في التليفون. انا عرفتني معلومات نوم برينون بوست اوكيبي نيميرو دو تليفون لاج مدينة دولة ناسيوناليتي ايميل ديالك. هنا بروفيل تتكلم شويه على راسك. انا لي فورماسيون اللي درتي في السنه فوقاش كيما غاش كتموديفي كتمسح هادو دير ديالك. انا لي كومبيتونس لي لونغ اللي كتعرف. انا لي زانتيغي ديالك عاوتاني كتجي لي زيكسبيريونس تحيد هذا ودير لي زيكسبيريونس اللي عندك. المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا بزاف الا تبعتوا هاد الطريقه تصوبوا سيفي بطريقه احترافيه. يعني هاد النماذج راه نماذج عالميه. كنتمنى التوفيق للجميع والاشتراك في القناه وشكرا.